السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كي داير الامور ديالكم؟ الاحوال كلها على خير، نتمنى تكونوا مزيان والاحوال كلها على خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. المهم البنات، هنا بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي فعاله للسعال، هكا الكحبه اللي كتكون جافه بالنسبه للدراري الصغار او الكبار، وفي نفس الوقت اللي هي صحيه وكتقوي المناعه، خصوصا في هذا الوقت هذه اللي حنا محتاجين ليها. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي التين المجفف، الشريحه، وهنا عندي الثومه اللي نقيتها وغسلتها، كذلك التين المجفف حتى هو راني غسلته. هاد الوصفه البنات خطيره لا بالنسبه للصغار ولا الكبار، وفي نفس الوقت كتصحح حتى الوليدات الصغار وكتقوي المناعه ديالهم. هنا البنات غادا نديرها، غادا نفورها هي وهاد الثومه هذه ان شاء الله، وغادا نطحنها مع الزيت البلديه. نتوما ان شاء الله تشوفوا معايا الطريقه، بقاو معايا. صافي البنات، كما قلت لكم هنا غادي نبدا نحلها هكا بحال هكايا، وغادا نقسم حيت الثومه الحمراء كبيره، غادا نقسمها هكا على جوج، غادا نعمر بها هاد الشريحه بحال هكايا، وغادا نحطها هكا. غادا نبقى مستمره على هاد الطريقه هذه، حيت الثومه دغيا ملي كتفور دغيا كطيب بالنسبه للتين المجفف او الشريحه اللي كتبقى شويه شاده الوقت، يعني ماشي بزاف، واحد 20 دقيقه هكا. هادشي علاش قلت احسن نخشيها هكايا. جربها زعما مخيره، لا بالنسبه للصحه كتقوي المناعه، وبالنسبه حتى للصحه يعني كتصحح حتى الوليدات الصغار، يعني كتغلظهم شويه. صافي كيف ما كتشوفوا هنا راني كملت جميع الحبات ديال الشريحه. هنا راه كيف ما كتشوفوا هنا عمرتهم كاملين الثومه الا كانت كبيره كنقسموها هكا على جوج البنات. دابا غادا نديرها دابا تفور، غنديرها دابا في الطنجره ديال الضغط. كما قلت لكم غادا نديرها دابا في الطنجره ديال الضغط واحد 20 دقيقه، ونرجع معكم البنات باش نشوفوا ان شاء الله نكملوا الطريقه. صافي البنات، هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما تفور لينا هاد التين المجفف او الشريحه مع الثومه، غادا نديرهم هنايا في هاد الروبو هذا باش نطحنهم هو هاد الزيت العود. يعني المده البنات 20 دقيقه باش تفور لينا هادشي. هنا غادي نديرو واحد تقريبا كاس ديال زيت العود ديال العنبه، نقدر ما نديرهاش كامله تنشوف. كاس ديال العنبه خليت منه هذا ربع كاس ديالو. على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا الزيت العود كي باقي هنا. غادي نديرو دابا شي قرعه ديال الزاج، بقاو معايا. صافي البنات، هنا غادي نديرهم هنا في هاد القرعه هذه ديال الزاج.
راه صحيه البنات بزاف بزاف. كما كتشوفوا هنايا راه طحنات هكا مزيان على قبل الوليدات باش ما يحسوش حتى بهذاك الثومه. وبالنسبه للطريقه، معلقه صغيره هكا الوليدات الصغار ديري لهم هكا بالليل ملي يبغيو ينعسوا، يعني ما تعطاش لهم هكا في الصباح ولا هذا، الله يحفظ يمشي لهم البرد حيت فيها الثومه اللي هي سخونه. بالنسبه للكبار راكم عارفين معلقه كبيره. نزيد نخوي على واحد شويه الزيت. نشوف مزيان صافي معلقه صغيره هكايا. نتمنى البنات تنال الاعجاب ديالكم هذه الوصفه هذه، وكيف ما كتشوفوا راكم عارفين انها صحيه 100%، ولا بالنسبه للدراري الصغار او للكبار، وخصوصا في هذا الوقت اللي حنا فيه، يعني راه كتقوي المناعه. مخيره البنات. صافي هادشي اللي كاين البنات. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.